السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي قناة سراب تيفي، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد وفي شقة جديدة كيف العادة. شقة اليوم الإخوان ديالي شقة رائعة كيف ما كتشوفوا في المدخل ديال الشقة، شقة ممتازة من الطراز العالي، نقولها بكل صراحة وبكل أمانة. شقة ممتازة كاينة في مدينة الدار البيضاء، قريبة من كل المتاجر الكبرى، وعلى بعد دقائق من طريق السيار يعني l'autoroute، يعني ما غاديش يكون عندك مشكل ديال circulation. هاد الشقة الإخوان ديالي كتوجد ضمن إقامة محروسة. شقة جات في الطابق الثالث مع مساحة كبيرة جدا كتقدر ب91 متر مربع، وبالخدمة ديال الإتقان. فيها من طبيعة الحال parking خاص بالشقة وتقدر المساحة ديالو 12 متر مربع. هاد الشقة الرائعة والكاملة المكمولة هي بصراحة همزة، كتكون من صالون جميل جدا، جوج ديال الغرف، جوج ديال الحمامات، مجهزة و cuisine ذات الذوق الرفيع، بالإضافة إلى بالكون. شقة خيالية الإخوان ديالي، مجهزة بالمصعد ومشمشة، كتوجد على 7 دقائق من المعارف و5 ديال الدقائق من مرجان كاليفورنيا، وقريبة أيضا من كازا نيرشور وعين دياب. شقة جات في موقع استراتيجي رائع، شقة ما عندي ما نقول فيها الإخوان ديالي، شقة كاملة مكمولة. الثمن ديال البيع الإخوان ديالي اللي هو 178 مليون قابلة للتفاوض، 178 مليون قابلة للتفاوض. شقة الإخوان ديالي ممتازة كاملة مكمولة همزة. رقم الهاتف الإخوان ديالي اللي عجباتو هاد الشقة ما عليه إلا يتصل برقم الهاتف التالي 06 76 77 28 29. إخوان ديالي اللي عندهم الإشارات وبغاو يعلنوا على القناة وأي إشهار كيف ما كان مرحبا بكم على الواتساب والهاتف القناة اللي هو 06 06 74 47 56 56 53. أعيد رقم الهاتف ديال واتساب القناة اللي هو 06 74 47 56 53. إذا شقة كاملة مكمولة الإخوان ديالي، كنتمنى تعجبكم. كاينة في إقامة محروسة، جات في الطابق الثالث، جميع المعلومات راهم زودناكم بها. كنتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم، ما تبخلوش علينا الإخوان ديالي، نحن القناة بحاجة ماسة إليكم، إلى الدعم ديالكم. إلى ذلك الحين أقول لكم إلى اللقاء. ها هو عبد اللطيف.